السلام عليكم، مسعد الله مساءكم. أزول فلاون اللي حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم إن شاء الله. قد عدنا والعود أحمد بعد غياب طويل على المباشر، يعود إليكم من باريس العاصمة، لا لشيء إلا لتلك المنطقة التي أصبح يضرب بها المثل، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. donc أزول فلاون اسمع عندما فليم سلام ربي دونك فلاون العسلامة غروان العسلامة غروان العسلامة غروان العسلامة غور. تنميرتون ماذا بكم تبارطاجيو من vidéo maximum ان شاء الله، جزاكم الله خير الجزاء. donc نوالف نهضر تعرف ماشي مشكل، تقوي في النقطة نصلي في النقطة l'identité نغ avec un grand plaisir ماشي مشكل. ال français aussi لان العباد la diaspora داينا وفهمنا راه تعرفنا تقبيت ماشي مشكل. On va essayer de transmettre un message toujours avec les lives Facebook, إن شاء الله. C'est des lives constructifs, c'est pas seulement pour blablabla, pour le blabla. Donc, إن شاء الله, on va essayer toujours faire quelque chose pour notre région. قثمورث إن شاء الله فوس كفوس في معاونة إن شاء الله، أين إلا الخير إن شاء الله. غادي يقرب ربي غورنا يغور إن شاء الله. Donc, à l'occasion, شادينا aussi, ça fait longtemps عندنا مدة ما درنا live. Donc, à l'occasion, شاديني رحم الله موتانا، تعازينا الخالصة لعائلة بالمور في فقدانهم ابنهم وحيدة رحمة ربع فويسنا لله وإنا إليه راجعون. شفى الله مرضانا كذلك ورحم الله موتانا وموتى المسلمين إن شاء الله أجمعين وبارك إن شاء الله. وكذلك العرسان هذا الأسبوع أو هذا العام نتمنى لهم حب وود وذرية صالحة إن شاء الله. أدعمر إن شاء الله يخمن إن شاء الله الصحة لهنا تنمير نعطيكم الصحة. donc في الناس ça fait longtemps ونخدم live sur Facebook. donc عندنا نقل لموسمه الرابع بعد أن بدأناه بحملتنا للمستشفى، مرورا بعدة حملات تضامنية إنسانية. الحمد لله كل الحملات التي قدناها أو شاركنا فيها قطفنا ثمارها إن شاء الله. donc يسمع الساعة شنو à propos la dernière la dernière cagnotte نكري دينا يذكري نيركاز القيمة راهم تمورت la région الشمال الغربي لولاية سطيف، يعطيهم الصحة تنميرتنون la diaspora les immigrés يبارتيسيبين، وان كان ماشي خلا يبارتيسيبين ان شاء الله. هذه البداية ومازال بارطاجيت maximum، جزاكم الله خير. سمير شعبنا ان شاء الله نعرضوها فتح في اقرب وقت ان شاء الله، نسحقوه ثاني في واحد l'affaire ان شاء الله. سمير شعبنا ماشي مشكل، صديقنا ماشي مشكل. bon عندنا عادة شدنا. donc على المباشر يعود بقوة ان شاء الله مع النخبة، مع كوادر تشجيع لمواهبنا وشبابنا في المنطقة التي قاب قوسين او بين قوسين منطقة منكوبه على كل حال من جميع النواحي، ورانا مقبلين على الانتخابات وراكم عارفين ان شاء الله. نحاولوا ننشروا التوعية والوعي، وان كان ان شاء الله برك المستشفى ما يبقاش في النص الطريق برك ان شاء الله. on va continuer jusqu'au bout ان كي ان شاء الله. donc à propos la cagnotte نكري la solidarité à travers la diaspora دينا les immigrés دينا à propos les extracteurs d'oxygène امكن على المكان on a lancé cagnotte يكثر بالخير الجزال الا مسيو فوزي وشن الذي يعتذر عن تلبية الدعوة اذا خدام الى بالطو. ان شاء الله la prochaine édition العدد المقبل ان شاء الله اديلي notre prochain invité ان شاء الله باش نهضر في ال mouvement associatif ان شاء الله. nous sommes en train de créer une association ان شاء الله داينا ان شاء الله برك اديلي نسلك ثرا ورين تمورث 5 communes تلفسن بوعنداس ايتيزي مزادا يتنوال مزادا بوسلام ان شاء الله. on va on va être unis نجمعنا كلنا ان شاء الله تحت غطاء قانوني ان شاء الله. voilà la communauté الشمال الغربي لولاية سطيف ان شاء الله، la région 5 communes ان شاء الله نجمعها ان شاء الله. ممكن ان شاء الله ما يقدرنا ربي ان شاء الله هذا مو النطق الرسمي voilà الجناح الاعلامي ماشي مشكل avec un grand plaisir ولا نبخلوا وشو من زمان ان شاء الله. donc خير الله بوه بالمفيد المختصر. السلام عليكم وعليكم السلام صحيتو. donc بالمفيد المختصر او نفك الحصيلة النهائية ولحد الساعة شو. ذا شو يتجمع عندنا، ذا شو يتشيعان، ذا شو يتسغن. يعطيهم الصحة، جزاهم الله خير، بدون ذكر الأسامي على كل حال، وإن كان هناك مشاركة محتشمة خوالي تيزن برهم عبد الله، مشاركة محتشمة خوالي تيزي، مشاركة محتشمة. المشاركة القوية لأصحاب خلاد، أصحاب بوعنداس، البلدية. على كل حال بلدية تيزي مشاركة محتشمة صراحة، من خوالي عبد الله، بلدية تيفاسن مشاركة محتشمة. Donc à travers ce live là je m'adresse à vous pour la deuxième, pour mille fois ان شاء الله اخوالي. Voilà, il faut pas تعاشهم كي تعاشن les Chinois كان دايرين les Turcs اقا هذا الروت مورث كل رجي كل قا الغربة كل سوا وي تعاشن شوازينا 94 برا ailleurs Paris. Donc on va ان شاء الله on va se créer une association ان شاء الله. ماذا بكم تسمى participer، ماشي obligé تفتصور المهم participer. بقى دراو تمورث كل ديون بابور ان يوين ديون تيار ان يرن. Donc mais هذا كون ربي تخرج العقلين كيما تيلسبا واحد بوعنداسي وين شرحها وين نخدم وين سميس اقا دراو تمورث كل رجي كل مع وانث سوا ذينا ناق ثمورث. يعطيكم الصحة تنمير. Donc كيف كي كنصعرب ثوسين قالك إذا تألمت لألم إنسان فأنت نبيل، وإذا شاركت آلام ذلك الإنسان فأنت عظيم. Donc نتمنى أن تكون عظماء. بارك الله في رجال الخير ان شاء الله وين ما كانوا ان شاء الله، surtout la région la commune يعطيكم الصحة. في قال فنحن لا نتباكى بل نبادر ونساهم ونشارك لشيء الا لاجل ذلك الفقير المريض في المنطقة الميؤوس منها صراحه. Malgré عندنا بزاف des patrons، عندنا بزاف رجال الاعمال، نسعى بزاف les patrons بزاف سميس، mais résultat مثلا سيكيم دا شولات رقول لك السطيف، رقول القياث، رقول سميس هو شو تفن الحجة ولا العقار ولا شيء، وان كان تمر تخدم دراويس، تمر تخدم دي مولانيس. Donc même les hommes d'affaires سميس ماذا بكم تسيقم شوية يثمرت اللون. على كل حال تمرتنا تخدم دراويس، mais معلمني مزونا نقولنا غير سميس et surtout la diaspora. بوه ذا شو لا بالمسافة longtemps نخدم شوية انا فيديو c'est un peu stressé شوية à chaque fois j'essaie في عندنا اول حاجة جديد. الحمد لله j'ai كيف كان j'essaie faire un petit investissement كاكا live واحد ال matériel ça coûte trop cher، بصح ماشي خسارة. على كل حال اسمنا الدعوة الخير كان يتحوس لا اله الا الله رسول الله. ان شاء الله هذه شفور ربي يموتنا ان شاء الله، وهذه المهم وهذه هنا ربي ويا جوج ناس بوسه. Donc d'après دا شو la cagnotte اللي وأنا جزاه الله خير يفكد درمن دانسالكم كيقارنوا في الدقة ي participer. على كل حال نتموث ناس تموت جزاه الله خير، اس دير ربي اس ان شاء الله يقال دون ذكر الاسم، c'est pas la peine نسمات. اس ان شاء الله الصحة هنا طول العمر ان شاء الله، واسدر رزق ربي ان شاء الله اكثر وما اكثر ان شاء الله، وهذا بارك ربي الصحة الماليس وهذه سوف ربي ان شاء الله العتابيسي تفات ي participer الوقت 12 المحنين 12 داك 5 litres، voilà les extracteurs. الحمد لله وسال تورد في les détails نديرو حل ايوا غادينا ايوا شكا ايوا شكا. ثانيا aussi la cagnotte على كل حال bloquée ناخت ماشي bloquée، ils ont signalé la cagnotte. على كل حال شحال ما سعي مشكل لا فلنا الحماس كاع عندش كاع نربي اجت المشكل وين قلت مورت parce que شحال ما سعي المشكل دينا غادي تبع غردينا باش les détails اركازي signalé la cagnotte في حماد الحطبي. Voilà, après, الحمد لله on a récupéré l'argent avec des factures. سي فوزي ما شاء الله انسان قمه، علم، ثقافه، اخلاق، يخدم tout le possible كيقرا وجزاه الله خير. انت ديم كويس على كل حال يعطيه الصحه، il a essayé faire le maximum ان شاء الله، il va y arriver. على المغ داكشي العالي دار القيمه، il va y arriver ان شاء الله، on va y arriver tous ensemble. بلا ندوكل ماذا بيا كني ياك بلا بلا زي الهضرة laisse tomber ونحوج حتى الفيسبوك ولا ما نحوجه ما بالك الواقع. لا لا مازال في كنا y a toujours la minorité كان العباد ندير الدنيا ربي toujours في la majorité العباد العالي، العباد يبغى الخير، parce que toujours لا الصراع قال le mal le bien، toujours le bien يربح، toujours الخير toujours واش قيطول كي قال كنعرف الكريم طريق العافية لا شتا دايرة. Donc بوه نطول غير في الاول بالمفيد المختصر. ميد نجمع سميس يدي bloqué دي سميس، ومازال ان شاء الله مازال حوايجات ان شاء الله بزاف la région، les matériels كيقانا des matériaux médicaux bien sûr. ان شاء الله on va essayer عندي شي عارف مور et surtout la clinique اللي تواغيت على البنك كيف ان شاء الله مازال ان شاء الله مازال الخير. نكي عادو بله من كانت نكي يطلع هاي دي غران وركاز في كايد نكات deux chaises roulantes les handicaps. الواحد ال matelas pour l'handicap، c'est matelas spécial handicap. بصح ال problème ام كانت نشيع mais سقسي فوزي ماك c'est un peu compliqué parce que il faut des facteurs ذاي ناس تقديمين شوية ولا شي facteur، ils ont perdu ال facteur، donc لا كان transiteur هذاك وكان بكري هذه الدوبريد هادي شي هذا خاص فلاس bagage نا كرا هادي سك البابور نا تاوي نقشنا ماشي مشكل، mais c'est un peu compliqué كوس مي سكور fermé سميس ولا شي باطون ولا شي سميس. donc ثورة باش تشيعان ça soit DHL ça coûte trop cher، laisse tomber، ماشي الكيلو حسبن c'est les grammes، DHL ça coûte trop cher و le pire que ça rentre le transiteur. Le transiteur خدم بطريقة قانونيه، obligé تعم لا دوانه ماك، تعم les factures ماك، OK. المنظومة الاقتصادية نزير نغ الجمركه كتزير، يعطيهم الصحه. donc bon وسميت بدا la cagnotte ان شاء الله نجمع 10400 10430 euros. On a basé au début 10 000, après on a augmenté jusqu'à 15 000. Mais dommage, après m'être bloqué le Miss, c'est un peu compliqué. إن شاء الله, un jour, on va raconter tous les détails. ده شو المشكل الا نقول la région، ça soit العقلية العباد، ça soit voilà، c'est un peu compliqué. مثلا retard خير خير ما تقول نسد فرنسا l'Europe نفروتي دي دويات نصح يا toujours نساعد des irresponsables والعياذ بالله. ان شاء الله كنا ندير ربي الخير ان شاء الله. ان شاء الله اللهم زدنا علما ان شاء الله. كلش ماشي العلم القراية، العلم كلش، المعاملة النيه، كلش. اللهم زدنا علما ان شاء الله. donc voilà، بالمفيد المختصر، ما نطولوش عليكم ان شاء الله. donc ميد نخدم نسعى اصدقاء المريض début ماتي le 3 janvier، février، mars، avril، mai، حسبه janvier، février، mars، avril، mai، juin، juillet، août، 8، le 3 août. Voilà، le 3 اوت تاع الدال اصدقاء المريض نشيعس un extracteur de 9 litres le 3 اوت. شفت مليح، 3 اوت 2021 نشيع un extracteur، شيع تركازت un extracteur de 9 litres. Après le 23، تصبر باش، non، après le 8 août، le 8 اوت. شوف اصدقاء المريض برئاسة قسم الوناس بوانداس bien sûr اكوي deux extracteurs من 5 لتر. جمعية كافي اليتيم إسعاد اليزيد نائب الرئيس اكوي deux extracteurs 5 لتر. نشاطات شباب ثيزيري ثيزيري وقيل نيتيزي مش كدبار، نشاطات شباب ثيزيري وقيل نيتيزي شوال فهم رئيس لا سميس عضو رئيس الجمعية نيتيزي، نشاطات شباب تيزيري نيتيزي كوينا un extracteur de 5 لتر. جمعية الامل والتضامن نيت نوال مزاده دعميش خلاف يقول extracteur 5 لتر. نشاطات الشباب مفاتيح الحياة سليماني كمال نيت خلاف يقول extracteur de 5 لتر. terroriste وقيل غير زكوان terroriste، terroriste يحيى وعبد الوهاب غير زكوان يقول extracteur 5 لتر. اهل الخير نتيزين ابراهيم الا رئيس تيشفور بين سمير تاع سمير نصري هذيك تيشفور بين الا بن عراو الرياض نيابة عنه يقول extracteur de 5 لتر. نشاطات الشباب والافكار مدادي ياسين داي بوسلام يقول extracteur de 5 لتر. العيادة la polyclinique لا منهوث الممثل اللي سميس حكيم الشيخ حكيم pharmacien فرملين pharmacien هذا بوجيو عبد الحكيم يقول extracteur de 5 لتر. وينا c'était le 8 اوت 2021. Après le 23، le 23 اوت، le 23 اوت 2021 الجمعية الريفية ثفاث في مفتاح تقول extracteur de 10 لتر. كافي اليتيم بو عند سوسي ثرنا extracteur de non de 10 litres aussi. ابناء المستقبل مزاده un extracteur de 10 لتر، 10 لترات. الجمعية الثقافية ثفاث حسن حمزة مثلا جوج ساعة ان شاء الله ساعة مربع خميس ان شاء الله ذرية صالحه ان شاء الله اكوان extracteur de 10 لتر. العيادة الطبية la polyclinique على السبيطار نتوما غير في كيس نغار اكوي في كناس un extracteur de 10 لتر. صافي، voilà. واذا شو لان تسوع ومازال ان شاء الله y aura deux autres campagnes ان شاء الله. قرنا كي واش في كيطاني غلدي هنا غلدي هنا ماشي خاطر خلا الدغران قرنا كي واش نفكا هكا واش هكا واش هكا يا الخوا. تورا نكون نهضر باسم 5 communes اي بوه بلدية الحسن، بلدية بوعنداس، بلدية تيزي، بلدية نوال مزادة. ذا شو تنكن اسمك تيزيد راه عندي بوه بوعنداس اي تيزي اي نوال مزادة بوسلام تلفس خمسة البلديتين participent chaque اسمس ولا الخوال même قطر c'est des immigrés داك الناس نقيين خاطر هذيك التربية الخير انسان شاركت الا يزرع حاشي مسكين ديزيم ابراهيم يدي شارك مسكين كان مسكين. لا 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 ماشي ولاش لا لا سن خير la famille خرباشي سن خير la famille خير ماشي خرباشي كان بن عرعور بوعروري خلا سن غينا اسميش بصح jamais participé وان كان c'est pas les détails. Donc c'est une occasion يورو سي كيقال ان شاء الله هذه les autres campagnes ان شاء الله ماذا بكم ت participer مي وسال وزكا داروا تمور فكوال ارواحات نخدم association مثلا لا نركز نقيمه des cadres ماشي des cadres كان c'est des génies ما شاء الله بغا نسميس ماذا بيا كنا ماذا بيا كنا je m'en fous هاد تختي راسي ولا من حوايج ياك c'est pas la peine وياك اور نفع عمورات نسن اور نفع ويا تسنغي نسعى la nationalité française ساعة نكوليش مصح والله العمورات نسن ما نفع عمورات نسن وما بالك نفع ويات ماشي la nationalité كاين غادي سميس غادي تفرميت في الغاشين سميس حتى تحرك يخدم له حوايج ما شاء الله طافت شي ساعتين وسنيتو تقطع اختك زيد اختك زيد. ايوا واش اختك زيد واش كوساد المريخ وساد ثمورت سفراك ثمورت رباك ثمورت عشاك ثمورت j'ai assumé ma responsabilité ثمورتي. Donc c'est pas la peine سير سيماني كيما يستمر سير سيماني فرنسا طلعت ماشي المريخ طلعت بالقاعه normal انا سميس. Donc ماذا بكم تنجمع voilà ان شاء الله فيها خير. إيه شاو دينا ثاني نعطيكم الصحة على المباشر سيعود إن شاء الله في أقرب وقت إن شاء الله مع كوادر مع النخبة cette semaine إن شاء الله. On va toujours encourager les gens ثمورث ويبغى يخدم m'intéresse pas كي قالت لنا l'idéologie سان سميث. المهم ان شاء الله الا فوزي سعيداني نهضر في الفيلم يخدم court métrage فيلم ولا ليما فيلم قصير c'est un court métrage نعم فيلم ناشوت voilà غنهضر في الناس encourager ان شاء الله فيها خير يخدم فيلم ديالنا بمساهمة عبد الا عبد الرحمن حمام لا خير لا ان شاء الله فيها خير. نعطيكم الصحة وما نغلط سمحنا مكيقرك شعارنا ال slogan toujours مكيقرك افوز كفوس القسم طوث ادبنو ثمورث. يعطيكم الصحة تنمير نون جزاكم الله خير جزاء والى اللقاء في الملتقى ان شاء الله. اشاون دينير اشاون دينير je sais pas شاون دينير دينا تنمير يعطيكم الصحة à la prochaine ان شاء الله. النوم العواف الى اللقاء في الملتقى القريب مع فوزي سعيداني على المباشر للحديث عن آخر ما أبدع في إنتاجه السينمائي إن شاء الله في المنطقة. لا لشيء إلا التعريف بالمنطقة كما نفعل دائما على الفيسبوك. تنمير نون à la prochaine إن شاء الله. يعطيكم الصحة. عزين خراز من باريس يحييكم.